السلام عليكم، اهلا وسهلا فيكم. هذا الجزء الثاني من سلسله فيديوهات المسيتشينه او الديث كارد او سنفور تيربو او الميات المقصصه. اذا ما كنت شايف الفيديو الاول للحين تقدر تشوفه هني، واذا كنت شايفه تابعنا لان هالفيديو راح يكون وايد احلى. اول شيء سويته لما رجعت من التست درايف اللي باخر الفيديو اللي فات، اني شفت موضوع الماي اللي طشر. الماي اللي طشر كان عباره عن هوز من هوازه نظام التدفئه بالسياره، انا لاغيه وهو واصل مع ماي الراديتر، فلغيته ونسيت اسكر مكانه. في الخلاصه انه كان ماي الراديتر الحار والسام قاعد يطشر على وجهي كل ما اطلع بالسياره. الموضوع بسيط الحمد لله. رجعت السياره بعد التست درايف هذا، بعد ما لفيت فيها يومين ثلاث، رجعتها مره ثانيه على الجراج. نزلت كل سوائل السياره، من ماي راديتر، من زيوت، كل شيء نزلته علشان الجزء الثاني من المشروع او المخطط اللي حاطه ببالي. وبعد ما فليت كل هوز او برغي يشبك الشاصي بالبدي، بديت ارفع البدي عن الشاصي. طبعا انا اقول شاصي لان اغلبكم يسميه شاصي، بس هو مو شاصي. السيارات الحديثه اصلا ما فيها شاصي. الموضوع مال البودي اون فريم واليوني بودي، السيارات القديمه والجديده، والشاصي معقد. فاذا ودكم تسمعون عنه كتبوا لي بالكومنت تحت عشان اسوي فيديو متخصص عنه، وبالمره لايك وسبسكرايب حق القناه عشان ما تفوتكم الفيديوهات الجايه. المهم انا هني اقصد بالشاصي اللي هو الباور بلانت فريم، اللي هو المحركات، السب فريمات، والقطعه اللي ماسكتهم مع بعض. خل اسميه شاصي بس عشان نسهل الموضوع. رفعت البادي عن الشاصي على كثر ما اقدر، بس لانه ما عندي جيك كبير بالبيت اقدر اني ارفعها 100%، اضطريت اني استعمل قوه الجاذبيه شويه خريط بنزين من جهه البدي. الحمد لله ما احترقنا، بس بسرعه كان لازم نطلع المحركات اللي هو الشاصي مع الجير والماكينه، لان الحين مو وقتهم. طلعناهم من الجراج، ردينا عدلنا البدي قبل لا ننفجر كلنا، وسكرنا خريط البنزين، وبعدها بلشنا الشغل على البدي. اول شيء لازم نفصل عنه تانك البنزين، بعدين نكمل تقصص فيه، نضبطه حق الخطوه اللي بعدها اللي هي الرول كيج. طبعا شلناه بسطحه ووديناه حق الصناعيه، لان شغل الرول كيج راح يكون هناك بجراج متخصص بهالشغله. وبالجراج هذا راح تبدي اول صفحه بيضاء مع مشروع المسيتشينه، اول صفحه ما فيها تقصص او تخرم او تخريب. الخطوه هي الرول كيج. شيئين مهمين بالخطوه هذه، لازم يكون سيفتي، لازم يكون رول كيج مصنوع بدقه عاليه عشان يكون سيفتي حق السايق وحق الراكب. والشغله الثانيه الشكل. كان ودي الشكل الثيم مال السياره يكون مثل بقيات البر من جهه، ومثل سيارات الحلبه او اللي يسمونهم التراك تويز من جهه ثانيه. قبل لا يخلص شغل البدي دزيت الشاصي والمحركات على جراج الميكانيكا، بطلنا الجير والماكينه، وخلص شغل البدي. بهالاثناء ركبنا البدي على التواير ووديناه جراج الصبغ. اختيار اللون بجراج الصبغ كان شيء وايد مهم، لان اللون هو واجهه المشروع. تقريبا 6 اشهر من اول ما بلشت وانا افكر بلون مناسب حق المشروع، وبالنهايه صفينا على هاللون الجميل. هذا اللاير الاول او الطبقه الاولى من اللون يعطي على ازرق فاتح جدا بالنهار، ويعطي على كحلي بالليل. في لمعه مو طبيعيه. راح اوريكم اللون بعد ما يخلص المشروع بالكامل. بس بهالاثناء بجراج الميكانيكا كان في قرار ثاني مهم لازم نتخذه، اللي هو الماكينه. هني تبدي تسمع اصوات الشياطين الصغيره اللي داخلك، واحد يقول لك الس اسوا، واحد يقول لك ار بي 2 جي روتري، حتى الروتري له صوت يعني تخيلوا. بس بالنهايه كان لازم نمشي مع افضل واسهل مشروع او افضل واسهل سواب، اللي هو 2.5 سواب على المياتا، مثل موضوع الالس 1 الالس 2 والالس 3 اللي هو مكاين حجمها مختلف لكن نفس القاعده نفس البلوك. نفس الشيء المازدا في عندهم الماكينه اللي على السياره اساسا 2000 لتر، مازدا عندهم ماكينه 2500 لتر، حجمها اكبر وتتحمل وايد اكثر. والميزه الاساسيه انها تركب على نفس قواعد الوكاله، ما تحتاج ترهيم، تركب على نفس الجير ما تحتاج ترهيم، ورخيصه جدا. صح ان الماكينه مو قويه وايد، يعني 220 حصان كحد اقصى على التاير، بس احنا راح نخفف وزن السياره فما يهم هذا وايد. بعد ما خلصنا صبغ البدي
وخلصنا المحركات من جراج الميكانيكا، جمعنا الاخوان وصارت سياره كامله مره ثانيه. المشروع هني ممكن شكله يبين انه على وشك انه يخلص، بس التفاصيل اللي بقت وايد تاخذ جهد ووقت وما تبين بالعين، اللي هي تفاصيل الكهرباء، الكمبيوتر، البلامينج او تبديدات الماي، التوانكي، الراديتر، كل هالسوالف هذه. بس لان ما ابي اطول عليكم وايد راح اقدم على طول حق الخلاصه. كمبيوتر هالتك ستاند الون، ضفيره كامله مصنوعه بالكويت كاستم، وايرنج هارنس، سويتش بانل ايضا مصنوع بالكويت او لوحه مفاتيح او لوحه سويتشات، اكزوز ستريت بايب كامل، وشويه تعديلات خفيفه على الماكينه علشان نزيد الباور شويه. تذكرون 220 حصان اللي قلت لكم عنها؟ لا انسوها لان ركبنا الحبيب هذا. سيستم تيربو عباره عن تيربو جيرد جي تي 30 76، اكزوز مانيفولد وانجكترات من صديقي اللي ببريطانيا، ثلاجه من شركه فاب 9، راديتر كور من شركه فايبرنت، وتفصال الراديتر وتفصال كل شيء ثاني عندنا هني بالكويت بجراج بيتيون. اخليكم شويه مع تفاصيل الشغل اللي اغلبها ما راح تبين بالكاميرا اساسا، بس لا تروحون مكان لان بعد شويه راح نحط السياره على الداينو ونشوف نتيجه الشغل هذا كله. مثل ما تشوفون الشغل خيالي بتفاصيله، والكاميرا هم تظلم شوي. بس قبل لا نحط السياره على الداينو لازم نطلع ونجربها تجربه سريعه تمشي بس على اساس نتاكد ان الامور الجديده اللي ركبت كلها سليمه. لفه في ازقه صناعيه الشويخ العريقه، لفه سريعه. اول ابديت اذا تسمعوني ماكو احد امر يمه ما يطالع، اذا ما شدت الشكل شد الصوت، اذا مو صوت الاكزوز صوت التيربو لما يروح صوت الاكزوز. جاي نار. بعد التجربه الخفيفه اللي وايد قاومت فيها علشان ما اضغط السليتر حده، كان لازم اردها بسرعه على الداينو وابرمجها علشان اقدر اخذ راحتي بالسياقه ثاني مره. حطيناها على الداينو، اول رن سريع 224 حصان على 8 بي اس اي. الرن اللي بعده على طول رفعنا البي اس اي ل 14 بي اس اي، السياره جابت 300 حصان على الويل. الارقام كانت غريبه شوي بالنسبه حقي، لان انا ادري ان الماكينه المفروض تجيب وايد اكثر من الرقم هذا، خاصه ان الكيرف مال التورك وايد متاخر. فبما انها هي على الداينو قلنا نعدل شويه على الكيرف مال التورك يمكن يفيدنا. اول تعديل بسيط صار اللي صار. ما احتجنا فحص عشان نعرف شنو المشكله اللي صارت. ذراع البستن قرر انه يطلع من الماكينه عشان يشم هواء. المشكله كانت وايد اكبر من اللي احنا حاطينه ببالنا. تابعوا معنا الفيديو الجاي عشان تشوفون شنو المشكله اللي صارت، وعشان تشوفون تركيب الماكينه الجديده، وعشان تشوفون الداينو الصجي والباور الصجي وتجربه قياده صجيه بعد تيون صجي. بالاضافه حق هذا راح تشوفون تعديلنا النهائي على البادي راح يتغير شكله. تابعونا الفيديو الجاي راح يكون شيق جدا، ولا تنسون السبسكرايب تحت عشان ما يطوفكم الفيديو، ولايك وشارك الفيديو مع ربعك السياراتيين. كان معاكم عبد الله الكود من المشروع اللي الحين صار اسمه سنفور تيربو او تيربو سمارت. شكرا على وقتكم، مع السلامه.